اشياء هواية. تعال. احنا يعني نتمنى من عنده هواية اشياء. تعال احنا هسه الامنية خلينا نوصلها من خلال الحلوة. شو اسمك؟ ليان. ها؟ ليان. ليان؟ إيه. شلونك ليان؟ زين. كل عام وانت بخير. انت كل عام. حلو المكان والعيد. حلو. العيد حلو؟ إيه. وانت حلوة. انت حلو. الله اعطيني بوسه. زين شو تقول لرئيس الوزراء؟ حلو. حلو رئيس الوزراء، نقول له شوية دير بالك علينا بعد، افتح لنا هواي اشياء. يلا شو تقولي؟ سعيدة وكل عام. ايامك سعيدة وكل عام وانت بخير. ايه قولي له شو تريد بعد؟ شو تريد بعد؟ انت ايش تردين؟ هسه بابا يقول بعد نريد. نتمنى نشوفك. احنا نتمنى نشوفك. زين. عندنا حكي هواية وياك. احنا عندنا حكي هواية وياك. ها شنو هذا الحكي؟ ابويتك. الله يحفظها لك ان شاء الله ونشوفكم ان شاء الله. تحياتي رمضان العفو عيد سعيد ان شاء الله عليكم. رحم الله والديك، تحياتي لكم وللقناه ولكل الشعب العراقي. فدوى لعمرك. يا ربي الله يوفقكم ويسعدكم. الله يسلمك، واجبنا هذا. شكرا جزيلا.